السلام عليكم البنات، ان شاء الله راكم ملاح. ان شاء الله الفيديو ديالي هذه تلقاكم بصحه وعافيه ربي. معكم هبه من القناه ديالكم everything with بيبا. القناه هذه ان شاء الله المحتوى ديالها راح يتكلم على لا بوتي لا سونتي اي لو بياناتر. حنحكيو بشكل اساسي على مشاكل البشره والجسم، الحلول لهذه المشاكل عن طريق وصفات طبيعيه ودي كريم دي سوان، على كيفاش البشره ديالنا دائما تقعد صغيره وشابه، دائما تقعد اكلاتونت سبيسيالمون المراه. فيها ان شاء الله حنجيب لكم الوصفات ولي زارتيكل بوتي سوان اللي انا شخصيا جربتهم، وفي كو عندي سنوات خبره هذا المجال ديالي، حنجيب لكم واش انا جربت واش انا فادني، باش الفائده تعم وتكون فائده تقيس كامل الناس. فوالا قلت لكم سبيسيالمون المراه باسكو حنا بوكو بلوس نتهلاو في هذا في هذا الكوتي. فوالا ان شاء الله برك المحتوى ديالي راح يعجبكم وجون سي سور راح يعجبكم لانه حيفيدكم. برك ولا عجبكم علموني بلايك وسبسكرايب، وما تنساوش فو بارطاجي لا فيديو باش الفائده تعم للجميع وتقيس كامل الناس، باسكو على بالي بلي بزاف نساء ولا بزاف عباد اون جينيرال كاين مام رجال اللي عندنا مشاكل، عندهم مشاكل في البشره، في كامل لي زاجا. ما كانش واحد كي كان صغير ما جاش لاكني ولا ما كانش عنده مشكل البشره ديالو، مي حنا نساء اوني بوكو بلوس فيمينين، الوغ حنا نتهلاو في هاد الكوتي. فوالا على بالي بلي كان ما نحبوش لي فيديو طوال. pour une première vidéo سعفوني s'il vous plaît باسكو مع لا بريزونطاسيون على بالي بلي حتجي فيها طويله، مي جو برومي ان شاء الله لي فيديو ما حاش يكونوا طوال بزاف. مالغري اونت بارونتيز نحب نهضر مي بون جو فري ليفور. ان توكا بلا ما نطول عليكم كيما قلت لكم ننتقلوا ديريكتومون للوصفه. الوغ يا البنات كيما قلت لكم الوصفه تاع اليوم كيما قدرتوا تشوفوا بلوتو تحت في العنوان تحت لا فيديو. اليوم حنحكي لكم على الزيت الذي انقذ البشره ديالي او سونس بروبر انقذها. صافي 2 و 3 موا البشره ديالي ما كانتش كيما راهي اليوم، كانت باهته شويه، كانت فيها لي سيكاتريس داكني باسكو كيما بزاف عباد كون جيتي بلو جون جاني لاكني في وجهي، ومن بعد كي راح خلى لي دي سيكاتريس. وعلى بالكم بلي ميم لو بروسيسوس ديرماتولوجيك كي تروحي عند الديرماتولوج سا برون دو طون، ou des fois le traitement fait les effets secondaires. En plus ما كاش traitement je pense qui est cher قد le traitement dermatologique. Du coup quand j'étais jeune je me suis dit قلت علاش من كنت دائما نبحث علاش ما ندورهاش فوالا astuce naturelle. فوالا وكيما كان الحال سنوات وسنوات وانا نجرب، au contraire j'ai vu que des avantages. فوالا نبداو ديريكتومون. اليوم حنحكي لكم على الزيت تاع الكركم. شكون يعرف الكركم يا البنات؟ الكركم اللي هو عباره عن ماسك، الكركم اللي نديروه في الطياب، الكركم اللي يفيد بزاف تاني في الصحه. اليوم ان شاء الله حندير لكم فيديو على الاستعمال الخارجي، والجزء الثاني ان شاء الله حيكون على الاستعمال الداخلي، لانه فريمون بزاف مليح واش انا جربت ولا لونطوراج ديالي ولا فامي ديالي يجربوا. الكركم يقدر ينقص من حده بزاف امراض. فوالا الوغ اون بتيت ريفيو برك على الكركم اللي فيه لا فيتامين سي اللي هي صديقه البشره، فيه الحديد، فيه الزنك، فيه الكالسيوم، فيه الكويف وفيه المغنيسيوم. اللي هو سان انتي اوكسيدون تانيت مضاد للاكسده باردون ومضاد للالتهاب انتي انفلاماتور وسان سيكاتريزون، على بها يشفي هذوك الجروح ويقدر ينحي لنا هذيك لاكني. هو ماده الكركمين اللي فيه هو اللي تميزو باسكو هذيك الماده هي اللي تحمي الخلايا من الاكسده سواء من الداخل بالستريس اوكسيداتيف ولا من برا تحمي خلايا البشره من الشيخوخه. هو يرطب، يعطي انيكلا، يعطي توهج، ينقي لابو، يخفف من جفاف البشره، يحسن من مرونه الجلد، ينشط الدوره الدمويه. وكي تنشط الدوره الدمويه الخلايا elles vont se renouveler اوتوماتيكمون. وثاني تخفف من الهالات السوداء بزاف مليح اللسان، يخفف من هذيك البكتيريا المسؤوله عن حب الشباب. ولو ميور بور لا فان انه يعمل على ينقص بلوتو من انتاج الميلانين اللي هي درنا هذيك التصبغات. قبل برك ما نعطيكم كيفاش نديروا هذا الزيت وكيفاش نستعملوه، جو فودغي سوليني 2 ou 3 بوين اللي لازم الكركم يكون بيور وماشي تاع يكون ماكله ولا ماسك. نو كاين كركم واحد الماكله هو اللي نديروه للماسك، برك لازم يكون ماشي مخلط، شريوه عند واحد كونفيونس. قبل ما تابليكيو قبل ما ديروا هاد الوصفه الفيزاج تاعكم سيل فو بلي الفيزاج تاعكم لازم يكون فريمون نقي
واش مليح سي كو الي براتيك هاد الوصفه بلوتو الزيت كامل هاديه يعني لي زويل اون جينيرال elles sont plus pratiques pardon par rapport au masque علاش باسكو البشره تتشربهم بيان يروحوا في لي بروفوندور. هاد الماسك بلوتو الزيت يقدر يستعمل في الاكواع في الركب ما بين الفخذين وفي المناطق الحساسه. فوالا ننتقلوا ديريكتومون للزيت نوري لكم يعني كيفاش. فوالا نذكركم دوك نسيت نحط لكم اون فوتو برك من الفوق زيت الزيتون انا درتها ديجا دوك نوري لكم. فوالا سمحوا لي. فوالا هكذا هاديه هاي الزيت واش ديروا تحكموا هكذا قرعه تاع الزجاج وتحكموا ان كاسرونه مع مرامه تحطوهم فوق النار برك كي ديروا سيل فوبلي يا البنات الكركم بلوتو الزيت دائما تكون دوبل النيفو تاع الكركم يعني الكركم ولا كان 2 سنتيم هي تكون 4 سنتيم وانسي دو سويت. فوالا نحطوها فوق النار نغلقوها نحطوها فوق النار واحد 40 دقيقه حتى لساعه ماكسيموم ومن بعد تيك نحيوها ونخبيوها نديرو بابي الومنيوم ونحطوها دون ان بلاكا او فون دو بلاكا ما تقيسها ني حراره بلوتو ني برد ني شتا ني تلج غيان او كونطرير لازم لها يعني الحراره والظلام سمانه ماكسيموم 10 ايام كيما قلت لكم نحيوها ومن بعد تقدروا ما تصفيوهاش باسكو الزيت حتطلع والكركم حيقعد لتحت وتقعد دي زاني ما تفسدش باسكو قلت لكم الكركم هو ستانتي اوكسيدون مضاد للاكسده. ولا يعني كي طيبوها قبل ما تخبيوها وتحبوا تستعملوا توت سويت تقدروا تنحيو شويه وديروا بها عادي باسكو ديجا يكون طلق حنا هذيك الوقت اللي حنخبوه باش يزيد يطلق تري بيان لي فيتامين كامل اللي فيه يروحوا للزيت. فوالا طريقه الاستعمال على ود شمقي كما قلت لكم حكموا الكركم زيدوا له 2 عصرات زيت شويه زيت بلوتو 2 عصرات قارص وكبسوله تاع فيتامين ها اون كابسول دو فيتامين او. فوالا ومن بعد تيك ابليكيو مليح في وجهكم ديروا دي ماساج سيركولير واحد 2 ا 3 مينوت يعني من الوسط لي زيكستريميتي روحوا من النيف و لي كوتي. الرقبه سيل فوبلي ما تنساوهاش باسكو الرقبه تمشي مع الوجه يعني واش ديروا في الوجه ديروا في الرقبه ديالكم خلوها مينيموم 2 اور ماكسيموم الى ما لا نهايه يعني شحال تحبوا 10 اور 8 اور برك كاين حاجه ما ترقدوش بها باسكو زيت الزيتون اللي خدمنا بها ثقيله وحدير لكم دي بوطون برك ولا حبيتوا تستعملوها بزيت واحد اخرى فيجيتال كيما زيت السمسم يا با سوسي كيما اللي عندكم اللي تساعدكم هذيك هي. ومن بعد كي تجوا تنحيوها شمخوا قطن في الحليب امبيبي ان كوطون طونجولي مسحوا تري بيان ومن بعد تحبوا تغسلوا بالماء موراها ولا تخلوها هكذاك ولا لود غوز ولا تغسلوا بالغسول المعتاد سي كون فو فولي ميم ولا قعدت شويه صفرا بات بانيك باسكو غد من داك تعاودوا تغسلوا وجهكم تروح على بالكم اللي الكركم شويه صفر كوا بزاف صفر برك يعني ولا حبيتوا على بالي في يديكم حيقعد شويه صفر هذا هو الانكونفيون تاعو بصح اون فوا تستعملوا موراه الماء بزاف يعني تغلي يديكم بالماء بزاف يعني بوتيتر حنا لا فيسال والميناج بوتيتر تروح ولا حبيتوا ديروا شويه ديسولفون في قطن وحكوا بالعقل حيتنحى لكم توت سويت يعني ما حبيتوش يقعدوا هكذاك صفوره هذا ما كان نورمالمون سي تو. En tout cas, je vous garantis que c'est une recette اللي ان شاء الله كنتي حترجعوا لي في لي كومونتير حتدعيوا لي vous allez vraiment يعني vraiment تدعيوا لي il y a pas plus que الدعاء parce que c'est une يعني l'huile est vraiment هايله برك تصبروا عليها باسكو لي astuces naturelles لازم لهم صبر ومداومه ماشي كيما لي زارتيكل تاع الكوميرس ميم كي يكونوا دي برودوي شيميك ولازم نصبروا الوغ لا لي astuces naturelles. فوالا باغ كونطخ حاجه برك البقيه الجسم تقدروا تستعملوا وقتكم بارتو تقدروا ترقدوا بها عادي كونطخ حتعطيكم نتيجه افضل ماشي كيما لو فيزاج ماشي ثقيله على زوتر بارتي برك لبسوا حاجه اللي على بالكم اللي حترميوها باسكو حتولي صفراء غير صالحه. فوالا سي تو بور اجوردي يعطيكم الصحه على المشاهده نشكركم بزاف. كاش استفسار كاش سؤال يا با دو سوسي جو سوي لا مرحبا بكم في لي كومونتير كاش سؤال يعني سوجي فولي كون لابورد ما كاش مشكل. ما تنساوش تبعوني سور مون انستغرام نخليه لكم الفوق ولا في لابار دانفو و vous partagez la vidéo باسكو على بالي بلي بزاف نسا نشكيو من هاد التصبغات وكامل اللي نحبوا ما نزوج كاع نتلاقاو بهم باسكو فريمون سي ان بروبليم كوميم دي فوا تفسد لنا كامل يعني لا بارتي هذيك بصح ان شاء الله بالعقل بهاد الحلول ان شاء الله نقضيو عليهم كامل.
فوالا ما قاعدين نقول لكم غير تهلاو في روحكم. على بروشين فيديو ان شاء الله. سلام.